ولم يكن له كفوا أحد. الله سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وقنا شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا غاية قصدنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين، وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما، وتفرقنا تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الاحياء منهم والاموات. اللهم نور على اهل القبور قبورهم، واغفر للاحياء ويسر لهم امورهم. اللهم تب على التائبين، واغفر ذنوب المذنبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضى المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، وكرب المكروبين من المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ علينا امننا وايماننا، واستقرارنا في اوطاننا، واصلح سلطاننا، وول علينا خيارنا، واكفنا شر شرارنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، وقنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم احفظ هذه البلاد، اللهم احفظ هذه البلاد، اللهم احفظ هذه البلاد آمنة مستقرة، وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واردد كيده في نحره، واجعل تدميره في تدبيره، إنك على كل شيء قدير. اللهم انصر عبادك المؤمنين الموحدين، ودمر أعداءك الكافرين الملحدين. اللهم شتت شملهم، وخالف بين كلمتهم، واجعل بأسهم بينهم، واشغلهم بأنفسهم عن المسلمين. اللهم سلط عليهم من هو أقوى منهم، يا قوي يا عزيز يا ذي الجلال والإكرام، أنت حسبنا ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. ولا حول ولا قوة إلا بالله السميع العليم. اللهم تب علينا واغفر لنا وارحمنا واهدنا وارزقنا. اللهم ثبتنا على الحق وعلى دينك إلى يوم نلقاك، غير مبدلين ولا مغيرين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، ودمر الكفرة والكفر في كل مكان يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبعفوك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك.
أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. الله